عسلامة، مرحبا بكم كالعادة في غالية Cuisine. اليوم جيتكم ب recette يايو هشوش هشوش وطري على الاخر، من احسن الروسيتات اللي جربتهم. باهي، للكيلو فرينة باش نستحقوا 6 كعبات عظم، رشة ملح، 2 بكوات سكر vanillé و230 غرام سكر، ونخلطوهم بالباهي حتى المكونات الكل تدخل في بعضها، ونزيدو 110 غرام زيت نباتي ونخلطو، و3 كعبات yaourt nature. ال yaourt هو اللي باش يخلينا اليايو متاعنا هشوش على الاخر، وكيلو فرينة وزوز بكوات خميرة متاع جاتو، ونلموها العجينة ما نعجنوهاش، juste نلموها وكهو، ونخليوها ترتاح نص ساعة. من بعد نطرحوا العجينة متاعنا بالقلقال ونفورموا كعبة اليايو بالقالب، ونسخنوا الزيت بالباهي بالباهي، ونحطوا كعبة اليايو متاعنا، ومن بعد نقصوا فيه الزيت باش ما يتحرقش. من بعد نعسلوهم في العسل متاعنا. اذا كان اليايو سخون لازم العسل بارد، واذا اليايو بارد لازم العسل سخون.